جديد أغلى وأحلى متتبعين لقناة روتين زياد. تنبغي نشكركم أولا على الوفاء ديالكم ليا، متابعة ديالكم، الشجاعات ديالكم ليا بلي لايك لي كومونتير. وسي بغيت نقول الناس اللي اول مره تيزوروا القناه ديالي ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس باش تكونوا نتوما هما السباقين الجديد ديالي. اي وسي جيسبر تكونوا كدوزوا لو رمضان ديالكم صحه سلامه ان شاء الله. اليوم اخيرا وحصري على قناتي تيراميسو اللي كنت وعدتكم به، تكون غادي ننزل لكم لا فيديو اللي غادي نشرح لكم فيها ادق التفاصيل كيفاش ينجح لكم وكيفاش يجي بنين دو ا زد. المهم ما نطولش عليكم، غادي نخليكم مع جماليه الصور اللي التقطت التيراميسو ديالي، ونتلاقاو بعد الفاصل مع مقادير وطريقه تحضير هذا التيراميسو الجديد والجديد. Alors pour ce fameux tiramisu comme ingrédient غادي نحتاجو ان شاء الله قهوه سريعه الذوبان، سكر سنيده، وهذاك لو بيسكوي انا اختاريت ديك النوعيه. بالنسبه للناس اللي في البلاد ديروا غير هينيسك هذه الغرض. غادي نحتاجو كاكاو المر او 100% كاكاو. اي بور لا كريم غادي نحتاجو لا ماسكاربون ضروريه باش تجي واحد لا كريم عاقده وطالعه مزيان. هذه سر من اسرار نجاح لا كريم. غادي نحتاجو اوسي لا كريم فلوريت اونتيير اللي كتكون فيها ماده دسمه 30% حتى 35% ضروري. وغادي نحتاج هذاك يعني لاطا فين غادي ندير الديسير ديالي. وبالنسبه لي زانغريديون لا كونتيتي كتبقى على حساب هذاك لو مول اللي غادي تنزلوا فيه الديسير ديالكم او التيراميسو. يعني ما غاديش نبريسيزي اكزاكتومون شحال لحقاش كل واحد ولو مول اللي متوفر عنده. مي هادو هما لي زانغريديون دو باز اللي غادي نحتاجو جوستومون باش نحضروا هاد لو فامو تيراميسو. هنا اول حاجه غادي نبداو بها هو السيرو اللي غادي نبللو به لو بيسكوي ديالنا باش يجي موالو. ابري غادي ناخذوا كميه من سنيده كتساوي اوتوماتيكمون كميه ديال الماء، ستادير الا خدينا كاس ديال سنيده غادي نديرو معاه كاس ديال الماء. يعني انا خديت هنايا زلافه سنيده غادي ندير معاها زلافه ديال الماء وتحت نار متوسطه. غادي نخليه حتى يغلي مزيان هذاك الماء مع السكر، يعني حتى يوصل الغليان مزيان، يعني حتى كتحس بلي السيرو بدا يتجانس ويجي ناجح. عاد غادي نضيفوا عليه معلقه كبيره او كويغ سوب ديال الكافي. وهنا غادي نبريسيزي لكم ضروري ما تستعملوا كافي ديال سريعه الذوبان ماشي العاديه. بالنسبه اللي كيعجبوا هذيك النكهه او النسمه ديال الكافي تجي فورت في التيراميسو يدير كويغ كبيره، يعني معلقه كبيره ونص ديال الكافي سريعه الذوبان صافي. وتحت النار متوسطه غادي تبقاو تحركوه هكا مزيان حتى كيتجانس لينا مزيان هذاك الكافي مع لو سيرو. اللي نعاود نذكركم استعملت فيه كميه ديال الماء، نفس الكميه ديال الماء مع الكميه ديال السكر سنيده. هنا من بعد ما كملت التحضير ديال السيرو
غادي نبدا ننزل في لي بسكويت ديالي هكا في الهمول، غير باش غادي نشوف شحال غادي نحتاج ديال لو بسكويت في الهمول. ابخي غادي نوريكم طريقه كيفاش تبللو، يعني كاينين جوج ديال الطرق. سواء غادي تبللوه بالبانسو، بالنسبه اللي كيعجبو ان هذاك البسكوي يبقى واقف شويه ويجي كروستيان، وبالنسبه اللي كيعجبو ان البسكوي يجي موالف في القطعه ديال التيراميسو تيفزقوه مزيان في واحد اون اسيت ولا في واحد لو بول. المهم هذه هي الطريقه الاولى كيف قلت لكم ديال لو بانسو هكا، لحقاش النسمه ديال الكافي كتجي واعره في التيراميسو. ديجا التيراميسو كلاسيك هو تيدار بالكافي. نعاود نذكركم خاصها تكون ضروري سريعه الذوبان. وصافي ملي كتنزلوا البسكويت ديالكم في او الكاطو في المول اللي غادي ديروا فيه لو ديسير ديالكم، كتبقاو تفزقوه هكا بالبانسو. سينو بوغ لا دوزيام ميثود عفوا، كتاخذوا واحد لاسيت ولا واحد لو بول وتنزلوا فيه السيرو ديالكم وتبقاو ترومبيو اولا تنزلوا فيه البسكوي هكا مزيان تيتبلل مزيان. غترجعوه بوغ لا كريم غادي نحتاجو قلت لكم واحد لا ماسكاربون، وغادي نضيفوا عليها هذيك لا كريم فلوريت انتيير. ضروري ما تكون فيها الماده الدسمه 30 حتى 35%، سا ديبون. خاص تكون انتيير لا كريم. وغادي نحتاجو واحد لا فاني وسي، نسيت ما ذكرتها لكمش قبيله في لي زانغريديون. وبالنسبه للسكر سنيده غادي نحتاج تقريبا 3 المعالق كبار سكر سنيده بوغ هاد لا كونتيتي اللي استعملت انا. وكذلك على حسب الواحد، كاين اللي كيعجبو يجي داك الماسكاربون حلو، وكاين اللي كيعجبو يجي هكا الحلاوه ديالو بارده، يعني ما تكونش فورت. يعني فاش تمونطيو لا كريم ديالكم كتبقاو تذوقوا، الا خصها شويه ديال الحلاوه كتضيفوا واحد معلقه صغيره سكر سنيده اي فوالا. المهم باش تطلع لكم لا كريم مزيان كتنقصوا السرعه في الاول، ما خصكمش تجهدوا السرعه من الاول، ما غاديش تطلع لكم لا كريم مزيانه. يعني في الاول تديروا ادنى درجه ديال الطراب الكهربائي اللي عندكم حتى كتميلونجيو لي زانغريديون مع بعضياتهم، عاد كتطلعوا من السرعه ديال الطراب باش تنجح لكم لا كريم وتجي عاقده ومزيانه. المهم ما نطولش عليكم الهضره ونخليكم مع تفاصيل كيفاش تنطلع هاد لا كريم هادي. وكملاحظه باش تنجح لكم وطلع لكم مزيان لا كريم، وبلي جا هذاك لو بول فين كتخلطوا لا كريم خص ديجا يكون في الكونجيلاتور واحد 3 حتى 4 سوايع حتى كيبرد مزيان، كيعاون ان لا كريم تطلع بسرعه. اي فوالا هكا كيجي الشكل ديال لا كريم كما شفتوا كتجي عاقده. ودابا دزنا للمرحله فين غادي ننزلوا لا كريم على هذاك لو بسكوي. فهنا غادي ناخذ لا كريم غادي نديرها في الجيب الحلواني، بالنسبه اللي ما عندوش ينزلها كشكل عشوائي ويطلقها بلا سباتول من بعد. فانا كنتوفر عندي جيب حلواني عمرته بلا كريم. بعد ما كملت التنزال ديالها غادي نقيطاليها هكا، وعاد نضيف عليها الطبقه الاخرى ديال لو بسكوي. اي بيان سور ضروري ما تبللوه بداك لو سيرو اللي بالنسبه ديال الكافي. خليكم مع تفاصيل الفيديو.
ايوا من بعد ما كملت الحطه ديال الطبقه الثانيه ديال البسكوي غادي نضيف عليها كذلك طبقه من لاكريم اللي كتجي هكايا. تنزلوا على هذا الشكل او شكل عشوائي، ومن بعد عاد تطلقوها مزيان وتستخدموها مزيان بلا سباتول، سيرتو في الطبقه الاخيره باش تجي ليس ومقاده، ما يكونوش فيها فراغات وتكون جايه مطلوقه مزيان. يعني ضروري ما تكون متوفره عندكم لا سباتول. كما شفتوا هنايا الواجهه ديال لو تيراميسو غادي نقادو هكا مزيان بلا سباتول. فالمهم جيسبر اليوم التيراميسو ديال زوجي يعجبكم. لو فوالا الشكل النهائي ديال التيراميسو بعد ما ايطالينا لا فاصه ديالو او الواجهه ديالو بلا سباتول. خصو يجي مزيان مقاد باش يعطينا ان بون ريزولطا. وهكا درت له السلوفان من الفوق او البلاستيك الغذائي، وغادي ندخلو للفريغو، ماشي الكونجيلاتور اللي كيجمد، لا الفريغو اللي تيبرد. وهذاك لو كاكاو او كاكاو المر اللي تزين. فهذا هو تيراميسو من بعد ما خليته تقريبا واحد 4 سوايع في المبرد او الفريغو. فهنا الطريقه تزيين كناخذوا هاد شبيكه هكا ولا هاد الصفايه كنديروا فيها الكاكاو المر، تنبقاو نزلوا فوق الواجهه ديال التيراميسو على هاد الشكل هذا. فالتيراميسو كما كتعرفوا هو واحد لو ميلانج ما بين لو كافي لو كاكاو، تعطي واحد لو ميلانج خطير، سورتو بالنسبه للناس اللي تعشقوا النكهه ديال القهوه والنكهه ديال الكاكاو، تيجي صراحه روعه. هذا هو الشكل النهائي ديالو، تيجي ناجح. سورتو لا تبعتوا الطريقه ديال اللي شاركت معكم اكيد غادي يعجبكم. وهنا هاد لاصيات اللي غادي نبريزونطي فيها تيراميسو، درت فيها واحد فورشيت وكويير تيت كويير، وباش يخليو لا طراز ديالهم رشيت عليهم شويه ديال كاكاو ونزلت عليه حداهم واحد كاري ولا واحد لو مورسو ديال تيراميسو على هاد الشكل هذا. عطيتكم ايدي او فكره كيفاش تكون لا بريزونطاسيون ديالو، صراحه تيجي روعه. المهم هكا تنبغي نقول لكم كنتمنى تيراميسو على طريقه الزوج ديالي نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تبارطاجيوها للماكسيموم مع لي بروش ديالكم، لا فامي، لي زامي، كاع الناس اللي كتعرفوا، باش تعمل الفائده ويشجعوني حتى هما. فهكا لا فيديو ديالي كتكون وصلت النهايه ديالها. كنتمنى نكون فتكم ولو غير شويه وتكون ما مليتوش من لا فيديو ديالي. هكا كنضرب لكم موعد جديد ان شاء الله في فيديو جديده. خليت لكم من راحه الله. السلام عليكم.